يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. إنا سمعنا أختنا قولا عجاب، قالوا كلاما لا يسر عن الحجاب، قالوا ظلاما حالكا بين الثياب، قالوا خياما علقت فوق الرقاب، نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب، رسموا طريقا للتبرج لا يضيعه الشباب. يا أختنا هذا عواء الحاقدين من الذئاب، النار مثوى الظالمين لهم عقاب، والله يكشف ظلمهم يوم الحساب، والجنة المأوى ويا حسن المآب. فليقولوا عن حجاب لا وربي لن حباب، فليقولوا عن حجاب أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتاب إن للدين انتساب. لا وربي لن أبالي همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سل المنام. فليقولوا عن حجاب أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتاب إن للدين انتساب. لا وربي لن أبالي همتي مثل الجبال، حاولوا أن يخدعوني صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني لست أرضى بالمجون. لن ينالوا من نبائي إنني رمز النقاء، سرت التقوى ضيائي خلف خير الأنبياء. إنني نفسا أبية إنها تأمدني.